في سباقات الكيلو والمتر الواحد، العداء الأول على المسار الأول أخذ زمن لإنجاز المسار بالكامل 2:27 ثانية بوينت 95 جزء من الثانية، ويبدو أنه أسرع من العداء الثاني على المسار الثاني اللي أخذ 2:28 ثانية بوينت 15 جزء من الثانية، لكن قد يكون المسار الثاني أطول بقليل من المسار الأول. ما هو مقدار الفرق بين ال L2 وال L1 الذي يجعلنا نستنتج أن العداء الأول أسرع من العداء الثاني؟ خلنا نرسم. هذا المسار الأول، وهذا هو العداء الأول. أنا راح أسمي المسار الأول L1. لازم أحول دقيقتين إلى ثواني، فراح أقول T1. إذا بحول الدقائق إلى ثواني أضرب 60، فدقيقتين ضرب 60، وبعدها راح أجمع عليهم الثواني. فراح يطلع عندي الجواب 147.95 ثانية. خروح حق العداء الثاني. هذا المسار الثاني، هذا هو العداء. وراح أسمي المسار الثاني L2. ونفس الشيء لازم أحول الزمن، فإذا راح أخذ الدقائق وأضربها ب60 عشان تتحول لثواني، وأجمع عليها ثواني. فإذا راح يطلع عندي 148.15 ثانية. لاحظ أن المسافة هذه المسافة من هني إلى هني، هذه المسافة كلها هي دلتا ال. دلتا ال اللي هي L2 ناقص L1. فإذا احنا نبي نعرف مقدار هذا الفرق، مقدار هذا التغير، فاحنا نبي نثبت أن العداء الأول أسرع من العداء الثاني. عشان كذي راح نفرض أن العداء الأول أسرع من العداء الثاني، فراح نقول أن الأفريج سبيد للعداء الأول أكبر من الأفريج سبيد للعداء الثاني. تمام. راح نحط قانون الأفريج سبيد. فإذا قانون الأفريج سبيد هي المسافة المقطوعة خلال زمن معين. طبعا هذا العداء الأول وهذا العداء الثاني. إذا أنا حولتها في شكل متباينة inequality. الحين راح نخلي L1 على T1 مثل ما هي، والL2 هي عبارة عن L1 زائد الدلتا L. فإذا L1 زائد دلتا L كل هذا على T2. راح نعوض L1 معطيني إياها اللي هي كيلومتر واحد، لازم نحولها إلى أمتار. فالكيلومتر واحد 1 ضرب 10 أس 3 متر. إذا تبي تحول كيلومتر إلى متر على طول اضرب ب1000 اللي هو 10 أس 3. فعلى طول خلونا نحط 1000 متر. لأنه هو قال لي سباقات الكيلومتر الواحد، والزمن اللي هو تبع العداء الأول 147.95.
أما بالنسبة حق العداء الثاني ال راح نعوض عنها بقيمتها اللي هي 1000 زائد الدلتا ال اللي احنا ما نعرف قيمتها على التي 2 148.15. ايش راح نسوي؟ احنا نبي نعزل الدلتا ال، راح نضرب الطرفين بهذا اللي هو المعكوس الضربي. فاذا ضربنا الطرفين بهذا، هذا راح يروح، هذا اللي نبي. اذا كلا الطرفين راح اضربهم 148.15 وهني نفس الطريقة. الحين ايش راح يصير؟ تقدر تسوي هذا بالآلة الحاسبة، لكن أنا الحين ما راح أستعمل الآلة الحاسبة، راح أخلي كل شيء مثل ما هو. طبعا أنا لما أضرب هذا الكسر كله بهذا العدد راح يروح إلى البسط، هذا أنا اللي سويته. أما في هذه الطرف المقام هذا راح يروح مع هذا ويصفالي 1000 زائد دلتا ال. الحين خلينا نكمل شلون أعزل الدلتا ال. راح أطرح الطرفين من 1000 اللي هو المعكوس الجمعي. إذن هذا الكسر راح أحطه نفس ما هو اللي هو على الطرف الأيسر، وأطرح من كل هذا الكسر 1000، وعلامة المتباينة نفس ما هي دلتا ال. الحين قدرنا نعزل الدلتا ال. حط كل هذا بالآلة الحاسبة. لما نحط كل هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع إن الدلتا ال لازم تكون أصغر من أو تساوي 1.4 متر. شنو يعني هالكلام؟ هذا يعني إذا كان الدلتا ال أقل من متر 0.4، هذا يعني أن العداء الأول أسرع من الثاني. أما إذا كان فرق المسافة أكبر من متر 0.4، فإن العداء الثاني راح يكون هو الفايز.